عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا نعمل مع بعض برجر المحلات بتاع الفراخ زي الجاهز بالظبط، مش هتعرفي تفرقيه عن الجاهز خالص، بكل سهوله وبكل بساطه هنعمل احلى حاجه في البيت. تابع الفيديو وان شاء الله تطلع بالنتيجه اللي انت عايزاها. هنا معايا نص كيلو فراخ، هو صدر فرخه صغيره مش كبير. قطعي التقطيعه اللي تحبيها وحطيه في الكبه وفرميه. بعد ما فرمته نزلت عليه بمعلقه كبيره بقسماط، وده على حسب الكميه، ومعلقه كبيره نشا والبهارات ملح وفلفل اسود وبهارات فراخ وتوم باودر وبصل باودر، وبس كده. ما عنديش اي حاجه تاني. هو ده كده العجينه بتاعه البرجر. عملتها في مكبس البرجر، تقدري تشكليها على ايدك، تكوريها زي الكوره كده وتعمليها. حطيت كيس تلاجة، حتى لما كنتش لاقيه بتاعت مكبس البرجر عملته عادي كده وعنده. والحبه دول عملوا معايا 8 قطع. ممكن تحطي معاهم بطاطس مسلوقه، وده هيضاعف معاكي الكميه، بس طبعا هيبقى رايح اكتر للناجتس، بس انا حبيته يبقى طبيعي اكتر، يبقى زي بتاع المحلات بالظبط. عملت كده. ودي خلطه كريسبي بجيبها من عند العطار، بفرمها فرمه في الكبه كده، بعمل بيها البانيه والحاجات دي كلها. وحطيت دقيق والبيض. وهنا بعمل بصل مكرمل. البرجر يحب البصل المكرمل جدا، ولو عندك مشروم يا سلام بقى. شوحت البصلايه وحطيت عليها، اول ما دخلت في اللون اصفر حطيت عليها معلقه سكر وحطيت عليها معلقتين ميه، وبعد كده رحت سايباها تنشف وطفيت عليها. ده بقى الصوص بتاعه. بشرت خيار وعليه كاتشب ومايونيز، وحطيته على جنب كده، سيبته معايا وزودته معلقه خل بس. سندوتشات العيش طبعا انا بحمصه، بروح حاطه على الجريل معلقه زيت او معلقه زبده، وبروح حاطه عليها. برجر الفراخ انا مش بحط فيه طماطم. وده كان منظر الاكل بتاعي، وعملت جنبه حبه بطاطس وبس كده. ده كان الفيديو بتاعي، يا رب يكون عجبكم، واشوفك في فيديو جديد. مع السلامه.